عليكم القتال وهو كره لكم ولكننا قد تركنا الجهاد فأنشأنا بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم أيها الحفل الكرام اليوم إني سأعرض عليكم خطبة وزيزة حول موضوع أهمية الجهاد. إننا نعلم جميعا أن الله تعالى قد فرض علينا الجهاد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم كتب عليكم القتال وهو كره لكم ولكننا قد تركنا الجهاد فأنشأنا نتقدم إلى الهلاك. وإن اليهود والنصارى يظلمون المسلمين ويسومهم سوء العذاب، وإن إخواننا المسلمين في فلسطين يتحملون المشقة في كل وقت من الأوقات ونحن إخوانهم المسلمون. علينا أن ننصرهم ونساعدهم في مشقتهم ولكننا لا نفعل شيئا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمون كجسد واحد، ونحن نتخذ المشركين والكافرين أصدقاءنا وعلينا أن نقاتلهم ونجاهدهم، إلا نقاتل ضد المشركين والكافرين نهلك يوما ولا شك فيه. فيا أيها الحاضرون استيقظوا من النوم وخذوا السيوف وقاتلوا ضد المشركين والكافرين وأعداء الإسلام ولا تتخذوهم أصدقاء بل اقتلوهم حيث وجدتموهم وأبشروا بجنات أرضها السماوات والأرض وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.